عليكم البنات ومرحبا بكم معايا في قناتي على اليوتيوب ديليس فاتيموكي اللي كنت درت حصه ديجا الخطره اللي فاتت. درت حصه على المشتريات المنزليه والحمد لله نالت اعجاب الجميع من المشاركات واللي حفزني واللي دعمني تاني بالتعليقات تبعكم اللي لقيتها. ميرسي بوكو ان فيت وسورتو باش خلتني نزيد نعاود حصه اخرى باسكو انا قلت الا تمشت صح راني نزيد ولا ما تمشتش صراحه راني نحبس معليش. بون اليوم راني جبت لكم حصه ثانيه ان شاء الله غادي تعجبكم ونوفق فيها ونوصلها لكم بطريقه مبسطه ان شاء الله. هذا لو بلاطو كما كتشوفوا معايا فيه هذا سي تري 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 جولي. الخطر المره الاولى كيف درت عليه وشفته سي اون بلاستيك فوالا سي اون بلاستيك سي با اون فير جاي بالقرب فوالا مي فرانشمون إلي تري جولي سورتو هاد لو موتيف اللي هنا فيه عجبوني بزاف. كان يدير 1 اورو جو بونس 1 اورو 50 و بيان ميم با 1 اورو فوالا في ماغازا اكسيون. حطوهم مره واحده وما عاودوش حطوهم مالوغوزمون لقيت غير 4 الوغ خديت هذوك ال4 ابري فرانشمون خديتهم انا قلت نحط فيهم لي غاتو فوالا تحط عندك ان كيك ولا حاجه هكا غاتو باردون تحطيهم هنا و صافي تري جولي. هاد الاخر لاسيات هادي الي تري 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 جولي. هما نورمالمون سي دي انا جو تروف بلي سي دي سيت تابل اوسي تحطي فيهم كيما حنا نقولوا كي يكون واحد عندك طابله بليتو وكل واحد تحطي له لا بارتي تاعه انديفيدويال. الوغ تحطي لاسيات تاعك هنايا باغ اكزومبل انا ما عنديش هنا الغون تحطيها هنا فوالا في الوسط تحطيها في الوسط. ودوك تشوفوا معايا تاني دي فوا اني حطيتها ديجا في دي فوتو تاعي اللي سبقوا وحطيت دي طابل تاع الفطور. تحطي لاسيت تاعك هنايا فوالا صافي تري تري جولي. تحطي الكاطو ترفقي تاني في لاطاب تاعك ترفقيهم الا كاين خدمتي حاجه خبزه ولا خدمتي شي با واش عندك تحطيه. هذا فرانشمون اللي تري جولي و سي براتيك واللي عنده ماغازان اكسيون يحط وحده يزيد با باش يشريه. سي تري جولي سورتو لو موتيف تاع هنا هذا اللي هبطني سورتو بزاف فوالا. تحطيه ميم ديكوراسيون تحطيه غير هكا في لاطاب ديكوراسيون شباب غير روحه شباب فوالا. هنايا عندي هادو تاني لي سيت دو طابل شيتهم اون روج. هادو هنا انا جو بروفيت دي فوا كيكون لا بيريود تاع نويل الوغ نيزيتي با كاين صوالح بزاف في الاخر لا بيريود تاع نويل سورتو بور لا ديكوراسيون كاين صوالح بزاف. نيزيتي با روحوا حوسوا شوفوا وسورتو قارعوا حتى شويه مور الصالد. الوغ كي يفوت نويل روحوا شوفوا يا دي تروك فريمون سي تري جولي. الوغ اللي عايشين في فرنسا بيان سور هادو لقيتهم في لا بيريود تاع نويل العام اللي فات نو سي با العام اللي فات صافي 2 ans ولا فوالا سي سا مي عجبوني بزاف. نحط فيهم تاني كيف لي سيت دو طابل كرافق في الطابله تاني هاني نحط فيهم باغ اكزومبل هذا توسي فوالا ونحط هكا فوالا صافي تري جولي. سا ديكور لا طاب تاعك تحطي غير لا ناب وتحطي هذا سا ديكور فريمون سي تري جولي. ميم تستعملي تاني في لي غاتو ولا في حاجه تحطي فيه تاني كاش حاجه ولا سي براتيك. انا لا كولور اللي عجبتني بزاف شريت منهم 6 كان يديروا 1 اورو فوالا. عندي هاد الاسيات هاد لي زاسيات كاري كاينين في اكسيون راهم رخاص بزاف تاني ماشي غاليين لي سون كاري سي دو بلون كوم شفتو ميزتو. عندي لا فيسيل عندي كثرتها غير الابيض غير البلون. الوغ سي براتيك برومييرمون كي تحطي لا طاب تاعك تقدي تحطيه افيك toute la couleur la nappe changerait la nappe changerait حاجه اخرى. alors c'est pratique voilà la décoration avec le blanc تقدي تلعبي بها وكيما بغيتي تحطي. سي فري كون تشري هكاك دي زاسيات دي كولور اي تو الوغ تقعدي مقيده فيهم ما تقديش ما تعرفيش واش تحطي معاهم. انا جو بريفير توجور لو بلون سا تير تو سا شونج. غير شوفي عندك غير سيرفيس واحد الوغ تقدي تحطيه وديري غير لا ديكوراسيون تبدليها يبان لك حاجه اخرى غير ميزو مليح تاني. دي فوا في لا بريزونطاسيون تاعي في ليتاب ميزو مليح كازيمون سي توجور بريسك لي ميم اسيات sauf je change soit les bols soit les sets de table soit les sets de table ولا le chemin de table ولا la nappe ولا même la couleur تبدليها سيتو. هذا ما كان
حتى لي سيرفييت كي تحطيهم على البلون راهم يتبدل الموديل تاعها تاني. انا شيت هادو منهم 6 و 8 جو بونس، فوالا باش نحطهم في لاطاب تاعي. شيت منهم 8 فوالا. اي سون با شير فرانشمون، سو بري لا في اكسيون ما تلقاهمش ايور في هاد لو بري. هادو راهم يتمشوا تاني بزاف في هاد الوقت، راكم شفتوهم راهم بارتو تلقيهم، سي تري جولي تاني شابين. هادو شفتهم ماغازا اكسيون نو باردون ايكيا، فوالا في ايكيا، ما كانش في اكسيون مالوغوزمون. في ايكيا يديروا 1,99 جو بونس، فوالا قريب 2 يورو. شيت منهم 6 وخاصني نزيد جو بونس باسكو احتاجيت وما قدونيش، دي فوا حطيتهم في دي فا هكا وما قدونيش، الوغ جيت اوبليجي قلت نعاود نمشي لايكيا ونعاود نزيد منهم واحد 2 ولا 3 ولا 4 ثاني. ما يدوش البلاص كي تحطيهم كي تدسيهم، ما يدوش البلاص ثاني ديجا سي بيان. وفي لا بريزونطاسيون عفوا تاع الاخر سي براتيك ثاني. هادو شريتهم سا ديبون. الوغ كل واحد يلقى ليدي تاعه. هنا ديجا هنايا نقدر نقول لكم فوالا، هنا نقدر نحطهم كيما هاك انديفيدويال كل واحد في لاسيت، تري جولي سا باس مع كلش، مع لي بول ثاني تحطوهم هاك مع هادو كيما وريتكم، ولا تحطيهم في وسط لاستير ثاني وتحطي لو بول تاعك لهنا فوالا. هنا سي اون بتيت اسيت كيما تبغي، فوالا لو بول تحطي هاك سا كاس لو ريتم تاعنا تاع الديكوراسيون كي سون بيان براتيك. انا هادو عجبوني بزاف. ثاني تقديهم دي بار انديفيدويال مع لي طاس تاعكم تاع القهوه، ولا كل واحد تعطيه لا بار تاعك، يكون هكا شي غاتو ولا اون بار اون بيتيت بار ماشي حاجه كبيره، تحطيهم لا خفاف ما يغبنوش ثاني وتستعمليهم في كل وقت. هادو ثاني تحطيهم ثاني في لي بوجوار ديكوراسيون ولا ميملو ولا حاجه اللي كاين تستعمليهم، غير شريهم تستعمليهم ان شاء الله. هنا هاد لا كراف فوالا، هاد نقدروا نقولوا كراف ولا بوتاي فوالا، موجوده في اكسيون ثاني، تلقوها بزاف في اكسيون، لي براتيك ثاني تاع الماء ولا تاع الجو. هما دايرينها للماء نورمالمون، مي تشري زوج كيما هاكي الي با شير اوسي 1,99 ماشي غاليه بزاف وشابه وظريفه، وتحطيها في كل بلاصه ثاني كيف كيف. هنا ثاني نقدر نحطها هكا باغ اكزومبل سا باس افيك تو، فوالا تحطيها هكا في الطابله توا. غير هادي وتلعبي بها شامل خطره، ستادير تحطيها في كل بلاصه. في البلاطو اخر ثاني هنا انا عندي زوج، وحده باش نحط فيها نرافق فيها الماء، وحده نرافق فيها الجو ثاني. ستادير ما تشوفوش غير هنا باسكو دايرين بلي هنا واتر على غير الحاجه تاع الماء ولا لو، تشوفوا هنا كاتبين هنايا، مي كي ديري فيها هي ما تبانش توت فاسون. وهنا سي جولي باسكو هنا تقدري ديكوري بها، هنا تحطيها لهنا شي با لا تبانلكم فوالا هنا. هنا ثاني هنا تعجبني بزاف. انا دي فوا راكم تشوفوا معايا ندير لا ديكوراسيون هنا تبدل لا كولور تاع لاخر لا كراف تاعي لا بوتي، غير تبدليها فوالا. انا هذا ثاني او ميم نوريه لكم، سي ان ريبون شريته من اكسيون ثاني كان يدير 50 سنتيم ميم با، نون ميم با جو بونس، رخيص بزاف ماشي غالي بزاف. هاد لي ريبون تسحقيهم بزاف ثاني في الديكوراسيون تاع لي غاتو تاع لي بانيي تاع هذا ثاني باغ اكزومبل. شوفوا غير هنايا هكا ديري نو، ديري حاجه هكا وترافقيه، يكون عندك حاجه ستادير في لاطاب عندك هاد لا ميم كولور، الوغ سا شانج ان بو سي تو. ولا ديريه لهنا ثاني ريغارد غير هنايا تبدلي لا ديكوراسيون تاعك غير بحاجه قليله، لا ديكوراسيون تاعك راهي تبدل. غير ليدي تاعك يكون عندك هاد الشيء، راه كلشي يجيك ساهل. فوالا انا شيت منهم زوج كيما قلت لكم، باش واحد ندير فيه الماء واحد ندير فيه لا بواسون ولا لو جو ولا لي كاين. هادو سي دي فلور، جادور لي فلور. راكم تشوفوا معايا نحط لي فلور بزاف لي طاب في لا ديكوراسيون في لي غاتو في كلشي. انا هاد لي فلور اللي نلقاه نشريه دو فاصون توت لي كولور، ماشي غاليين ثاني بزاف، يديروا قريب ميم با 99 سنتيم. هنايا شيت هاد لا كولور عجبتني ثاني بزاف، كانوا عادي كي جايبينها. وعندي ثاني بزاف ديجا لي باكي بليزيور موديل، اشاك فوا نشري ان باكي خمسه عجبوني هادو توجور نغارديهم في لي باكي تاعهم هاك باش ما يتودروش وما يخسروش ويقعدوا كي تو لو رونج الوغ تو لي غارد توجور مع لي باكي. بغيت نقول لكم غير حاجه قبل ما نصوتي حاجه اخرى. كي تشرو هاد لي فيغ تاعكم باغ اكزومبل ولا لي فيغ تاع القهوه ولا كي يكون حاج فيها الكارطون، غاردوا الكارطون تاعهم، ما تقلعوش لا فيسيل تاعكم لي كارطون باسكو الي براتيك.
فوالا انا هادو كون حطيتهم هكاك صدير في حاجه ولا في الموبل تاعي تاع لا كويزين ولا راهم نون سالمون سي فري سي فراجيل الوغ سا سكاز فيت، بصح هكاك تقدري ترونجيهم فاسيلمون بلي كارطون تاعهم يقعدوا كيما هما وسارونج فاسيلمون وين بغيتي تحطيهم تاني. وسورتو الا كان عندك ان بلاكار ولا تقدري تحطي واحد فوق واحد وراهم ما يتهرسولكش وما يضيعولكش وما يتخسرولكش. الوغ سا سي اون ايدي واحد يدي منها شويه. هاد لي فلور كيما قلت لكم انا نطلقوا من عندي بزاف لي فلور كيما هاك، سا ديبون كيل كولور كيل جور اللي نلقاه راني نشريه جيزيت با. ابري سورمون اللي حاجه رخيصه تاني توجور. فوالا هادو ماشي غاليين تاني بزاف، الوغ جي اشتي بلان كوم سا. عندي وين راني هنا، فوالا عندي هنا هاد لي بتي وازو شابين عجبوني بزاف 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 بزاف. هاد لي بتي زوازو كاين دو كور تاني كيف لقيت غير هادو ما لقيتش بزاف، نحطهم في لاطاب تاعي بور لا ديكوراسيون في السني في حدا لي زاسيات حدا سا ديبون وين بغيتو حطوهم راهم يبدلوا لا ديكوراسيون ويعطوا حاجه شابه. الحاجه المليحه فيهم هذه هي فيهم دي بيل ويشعلوا ويديروا دي كولور بليزار كولور. جيسبر كو هنا كاينه لا بيل جو سي با. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا معايا داك تبدل لا كولور تاعها. فوالا شوفوا كيفاش سي تري جولي سورتو في الليل راها تبان بزاف راها تبدل لا كولور. فوالا شوفوا كيفاش سي تري تري جولي. تحطوهم في لا ديكوراسيون تاعكم في لا تاب في السني في البلاطو مع اتو مومون حطوهم وصاي فاصون. فوالا لا بغا في النهار ولا في الليل كيف. فوالا انا شريت منهم غير هادو كانوا مسولدين جو مغابيل في كازا كانوا مسولدين نقاموا عليا ميم با 50 سنتيم جو بونس. فوالا هاد لي بلاطو راكم تشوفوا معايا هنايا سي دي بلاطو ميغوار تاني شابين بزاف. لا ديكوراسيون تاعهم هنا في الحواشي تاني تهبل. عندهم صافي لونطون كي شريتهم تاني كانوا موجودين في كازا وعاودوا رجعوا مي مالوغوزمون كي روحت ما لقيتش. بون سي با غراف لقيت غير 4 بغيت ندي 6 مي ما بقاوش معليش. هنا عجبوني بزاف تاني تحطيهم في لاطابل صافي تري ديكوري تاني كيف كانوا قريب 3 يورو الواحد كوميم ماشي مي شابين بزاف. فوالا دي فوا جيزيت با كيكونوا شابين بزاف الوغ جاشيت فريمون ما يردوش في الندم. فوالا هنايا باش نستعملتهم بزاف تاني في الخبز في الكونكاسي في الحاجه تحطي واش بغيتي فيهم تاني كيف تقدي تلعبي بهم واش بغيتي. حاجه شابه بزاف سا ديكور اوسي لا تاب تاعك. فوالا جايين شابين بزاف بزاف بزاف. فوالا هادو هما ولقيت كيفهم تاني بلاطو اخر كبير. فوالا هذا كان يدير قريب 7 يورو جو بونس. فوالا شويه غالي مي سي با غراف. عجبني بزاف ان هذا الموديل سورتو عجبني بزاف ومالوغوزمون ما عندوش يعني يردوهم حطوا غير حاجه قليله. الوغ كي عاودت رجعت ما لقيتش لقيت غير هذا قلت معليش سي با غراف نحط فيه مع نرافقهم مع حاجه اخرى تاني كيف هنا تحطي واش بغيتي تاني في مع لاتاي مع مام الطابله تاع الماكله تاعك تحطي فيها سي تري جولي. راهي يدير واحد المنظر في الطابله تاعنا حاجه شيك بزاف. فوالا شريت تقريبا 7 يورو جو بونس. وهادو معاهم تاني هادو سي الميم ستيل تاني كيف سي الميم موديل. الوغ كي شفتهم قلت سيغمون ندي منهم باسكو يرافقوني بزاف مع هادو سي دي زانو بور لي سيرفييت. فوالا هاد لي زانو بور لي سيرفييت تقدري تاني ديكوري بهم في لاطاب تحطيهم غير في لاطاب صافي ديكوراسيون ولا حاجه اللي تقد تفوت هنا تاني كيف تحطي بيها تحطي في لاطاب تاعك سا ديكور. فوالا صافي كوم سا سي تري جولي. شريت منهم 6 اوسي كانوا 1.99€. فوالا مالوغوزمون هادو ما كانوش مسولدين الوغ جيت اوبليجي نشريهم باسكو شابين بزاف بزاف بزاف. هنايا باغ اكزومبل هاد الشماع تاني كانوا في اكسيون رادينهم 1 يورو جو بونس ولا 99. فوالا 99 وكانوا مسولدين تاني. ابري جلي بري 2 باكي كوم سا. هاد الشماع راكم تشوفوا هنا لي بيل تاني تحطي فيها لي بيل تاعك وتشعليها سي بيان سي ميو كو دي فوا هذوك الشمع نورمال. دي فوا كيكون عندك الاولاد ولا سي ان بو ريسكي الوغ تحطي هادو تي ترانكيل وصافي كوم لي كي الشمعه كي تشعليها صافي هكاك دير هذيك تبوجي كيما الشماع اي تو صافي باغي. كاين هكا وكاين بليزيور موديل كاين
tous les couleurs تاني كاين بريون غري كاين بليزيور موديل. فوالا عندي هاد البلاطو تاني ميغوار فيه لو غوفلي شباب بزاف بزاف بزاف. هنا فيه كي لي بايات تاني تحطيه في وسط لاطاب ولا فوق باش ديكوري بيه لاطاب تاعك تاني. تحطي فيه تاني الكاطو، تحطي فيه دي ديسير ولا دي مينياتور هكاك، تقدميه في كل وقت تاني. براتيك بزاف شباب بزاف يبرييه. هنا فيه دي بايات كما كتشوفوا معايا، غير تحطي فوق الطابله وديكوري بيه الطابله سي ديجا بيان، سي ديجا جاي شباب بزاف. فوالا هنا لقيته كان ينباع في جو بونس ماغازان لا فوار فوي. فوالا لا فوار فوي شريته من لا فوار فوي، كانت في لا بيريود تاع نوال تاني. مالوغوزمون ما لقيتش بزاف تاني، لقيت غير 4. خديت 4 باسكو نحطهم كوم دي سيت دو تاب تاني، تحطيها وتحطي فوقهم لاسيت كما راكم شفتوا معايا. راني قدمت لكم حصه ثانيه من مشترياتي المنزليه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، ونيزيتي با باش تحطوا تعليقات لي كومونتير مع تحت لا فيديو. نيزيتي با باش تحطوا لي كومونتير، ميم تنقدوني يا با بروبليم، باش هكا نزيد نتعلم من عندكم، نزيد نستفيد من عندكم، ونصحح اخطائي ثاني اللي راكم تشوفوا فيها. تا واحد ما هو كامل كما راكم تشوفوا. انا تمنيت باش نوصل لكم واش عندي بحاجه خفيفه، حاجه رخيصه، حاجه قليله. بغيت نوصلها لكم باش تعرفوا باللي ماشي هو كلش ما هو لوكس الوغ سي شير، نو سي با فري. تقدوا بحاجه رخيصه، حاجه قليله، لا ديكوراسيون تاع لا طاب تاعكم ديروا بها حاجه روعه. نيزيتي با الواحد ما يتقيش توجور بالافكار البسيطه، ولا ما يكومبليكيش لا في تاني بزاف. راكم تتنوعوا لونفي اللي عندكم خرجوه، ما تخلوش. فوالا على بالي بلي كاع النساء تاعنا، كاع البنات ساجيات قافزات عندهم واش يقدموا، عندهم واش يحطوا، غير بحاجه خفيفه، حاجه قليله، وراكم ديروا حاجه روعه ان شاء الله. نتمنى كنت خفيفه عليكم وما طولتش بزاف. دي فوا لا فيديو اللي طويله باسكو شو اوبليجي نسبليكي ثاني شويه واش نستحقوا واش ما نستحقوش. نتمنى فتكم في هذه الحصه، ونتلاقاكم في حصه اخرى ان شاء الله بحول الله. ما تنساوش تعليقاتكم، ما تنساوش تشتركوا اللي ما زالت ما اشتركت، تشترك معنا في القناه باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. اللي اشتركت ما تنساش اللي عجبتها لا فيديو دير لي لايك، باسكو افيك لي لايكات تاعكم هما اللي غادي يزيدوا لا فيديو تاعي تزيد تشيع بزاف. الوغ غراس افو انا هادشي اللي نديره سي غراس افو ليكم، ونستفيد انا منه ونستفيدوا نتوما تاني منه، باش نواصل هذه الحصه وباش لا فيديو تاعي تاني تكون في القمه. يليق دعموني باللايك. فوالا هذا واش سحق منكم انا سورتو. نتمنى ان شاء الله نتلاقوا في حصه اخرى ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه في حصه اخرى مع لينديليس فاتيموكي.